صلوات الله وسلامه عليه. في البداية أود أن أتقدم بالشكر لصاحب السمو الشيخ صباح الأحمد الجابر على قربه سفير البعث، والشكر كذلك موصول لخادم الحرمين الشريفين وللرئيس أردوغان. أنا حقيقة ودي أرد على البعض من يدافع واستمات في الدفاع عن البعث وعن سفير البعث. في 2003 حتى لا ننسى، في 2003 عندما سقطت على الكويت صواريخ الطاغية صدام حسين، طلب الشيخ محمد صباح السالم وزير خارجيتنا أن يصدر بيان من الجامعة العربية بإدانة هذه الصواريخ. وقال فاروق الشرع اللي كان وزير الخارجية وحاليا هو نائب رئيس النظام البعثي، قال يا محمد صباح السالم أنتم لا سيادة لكم على أرضكم، أنتم لا سيادة. أنا هذه رسالة وجهها للمدافعين عن نظام البعث. أنا أقول حكوماتنا ما قصرت واتخذت مواقف سياسية تلبية لرغبة الشعوب، ولكن أنا أقول الدور يقع على علماء الأمة. يجب الفتاوى التي صدرت في جهاد الأمريكان في 2003 بالعراق يجب أن تخرج وأن تدعو للجهاد لمجاهدة هذا الطاغية. أتطرف إيماننا بالله فيه، عصر تطرف بالهوى وتزندق. أو كان إرهابا جهاد نبينا أم كان حقا بالكتاب مصدقا؟ إن التطرف أن نذم محمدا والمقتدين به ونمدح عملقا. إن التطرف للطغاة سجية شربوا به كأس العداء معتقا. إن التطرف أن يظل رصاصنا متلعثما ورصاصهم متضيقا. في الختام أقول لإخواننا الشعب السوري كما قالها هرقل في سالف الزمن، سوف يقولها بشار الطاغية: وداعا يا سوريا، وداعا لا اجتماع بعده. والسلام عليكم ورحمة الله.